يا مساء الخير، يا مساء التفاؤل. راح ننزل نسوي بروفة ثانية، البارحة تعبنا على النص. ان شاء الله اشوفكم اليوم على خير. صباحو صباحو شباب، بالعافية بالعافية. وين كان ابو البلطاق؟ ذاك اللي طار فتان. ان شاء الله متوجهين الى بيروت. كل عام وانتم بخير، ان شاء الله سنة خير على الجميع والتوفيق بحياتكم الحلوة. صار عندنا delay بالمطار، شوفوا شلون يدللوني. هاي منو عملها؟ thank you حبيبي، تسلم. ايوه، احسن من قهوتكم. ناقصه يغني بعد بس.